يستنتج عند اللحظة T égale 0 عبارة التوتر بين طرفي الناقل الأمي R2 بدلالة E R1 و R2. كيسكو كيفاه نخرج عبارة التوتر بين طرفي الناقل الأمي R2؟ قانون جمع التوترات وقال لكم عند اللحظة T égale 0. ماذا؟ دونك واش نقول؟ نكتب مباشرة نجمع لو R2 في اللحظة صفر يساوي R2 فوا E في اللحظة صفر tout simplement R2 fois E sur R1 plus R. هذا تروحوا بعيد. سؤال بسيط جدا. دونك السؤال الخامس. هاي اعتمادا الآن على البيانين، هذا هو السؤال اللي حير جدا واحد. تبعوا اعتمادا على البيانين استنتج قيمة كل من نبداو بالأ وهناك ترتيب كي تذكروا هناك جماعة بالترتيب تخرجوا الأو سي الإي 0 لو ار 2 et le C. كيف نستخرج أول قيمة هي أ؟ الإجابة فرضية. نعم. زاد أ بشرط ابتدائي نقولوا الماتريكس تساوي زيرو معناتها زوج قيم تاع منحنيين في زوج. نجمعهم نلقاو طيب هي في أي لحظة باسكو على عندهم U1 et U2 مجموع U1 et U2 كون نسمي هذا U1 ونسمي هذا U2 تهزوا n'importe quel instant وهذا شفتوها ديجا شفتوها كوم كيسيون في الرال سورتو souvenez-vous le E يا جماعة c'est UR1 plus UR2 plus UC هذه نقول E أنا واش سميت لكم؟ سميت لكم هذا وحده من فضلكم هذا وحده سميتو U1 وهادو في زوج المجموع تاعهم في زوج سميتو U2 U2 هو UR1 plus UC et U1 هو U1 c'est-à-dire je peux dire donc هنا باللي le U1 plus U2 égale à E donc كيف نخرج ال E نهز أي لحظة ونهز منها le U1 ونهز فيها le U2 ونجمعها مع بعضها أي لحظة تاو ما فيهاش شكون الله راسك بصح نأكد لكم باللي أي لحظة يمكن استخدامها بما فيها ماذا؟ آخر قيمة وسي لا ميور فيه علاه؟ علاش سي لا ميور؟ باسكو في النظام الدائم تذكروا هاك في النظام الدائم واش تقول له؟ تقول له باللي بيان سور جو بريفير نعكسهم نولي نكتبها هاك في النظام الدائم يا جماعه هذا زيرو وهذا زيرو لو يو سي موا او سيتادير هذا كامل يساوي او جو بو دير كو هذا كامل سيتادير دال او 2 هذه اعظم قيمه فيها تمثل جو بو دير اللي قريت اللي او 1 معدوم و او 2 ماذا يساوي او 2 يساوي فهمنا هل المجموع او 1 بلس او 2 يساوي دوما دوما اي لحظه تهزوها دونك كوم فو فولي تحبوا تقراو لا ديرنيير كلي هزيتو او 1 معدوم تحبوا تهزو هنا تهز هذه بلس هذه اي سا دونغا توجور لو ميم ريزولتا دونك تحبوا تهزوهم اون سنتيمتر vous pouvez choisir par exemple تحبوا نخيروا هذه انا ليا خيروا هذه برك يا جماعه لا ديرنيير هذه قدامها سنتيمتر 6.3 سنتيمتر دونك غادي نتلقاو بها لو او مباشره دونك 1 سنتيمتر واش يقابل 1 فولت et 6.3 سنتيمتر يقابل ديريكتومون لو او دونك لو او ايغال 6.3 فولت اول قيمه تقدروا تخيروها تخرجوها كيما حبيتوا صافا با دو بروبليم الوغ ثاني قيمه هي اي 0 ما عندناش لو ار 1 و لو ار 2 مع بعضهم عندنا غير لو ار 1 ما نقدروش دونك نخرجوا سي لو ار 2 اللي تجبدوه من اي 0 من بعد كيف نستخرج اي 0 لا فالور هذه ما تنساوش هي او 1 هي او ار 2 داكور باردون سي راح نخرجوها من هذه هذه ماذا تساوي تبعوا هذه سي كوا سي او 2 اللي تساوي او ار 1 بلس باسكو نتوما حسب الناقل الامي اللي عندك ما هو الناقل الامي اللي عندك الناقل الامي اللي عندك المقاومه تاعو ار 1 دونك يفو ترافايي بالاو ار 1 لو او ار 1 بلس بيان سور او سي
عند اللحظة t égale 0 U2 à 0 تقول هو UR1 de 0 plus bien sûr UC de 0 UC de 0 égale 0 لأن المكثفة مفرغة donc ما هو U2 في اللحظة 0 تقراو من البيان U2 في اللحظة 0 ماذا يمثل 4 فولت هذا يمثل 4 فولت vous pouvez le lire هنا هذه c'est 4 فولت يا جماعة والU R1 في اللحظة 0 ماذا يساوي c'est R1 fois I0 donc قدها قيمة I0 تقول c'est U2 في اللحظة 0 divisé par R1 c'est-à-dire 4 divisé par 1 kilo ohm اللي هو 10 puissance 3 تلقاو 4 10 puissance moins 3 أمبير هذه قيمة الشدة في هذه الحالة متفقين كي تخرجوا لو I0 لو R2 سهل علاه بس I0 قلنا هو E sur R1 plus R2 donc نقدروا نخرجوا directement le R2 ok جماعة c'est-à-dire R1 plus R2 égale à E sur I0 وتسمى مقاومة الضارة à propos مقاومة الضارة هي المقاومة المكافئة في الضارة تسمى مقاومة الضارة كنت قراها في تمرين يطيح في تمارين يقول لك ما هي مقاومة الضارة تقول له هي المقاومة المكافئة جمع التسلسل هي المجموع جمع التفرع المقلوبة الأولى زائد المقلوب الثاني يساوي المقلوبة المكافئة وتخرج له قيمة المقاومة المكافئة وتقول له هذه هي مقاومة الضارة. Donc le R2 ماذا يساوي؟ تقول لي c'est E sur I0 moins bien sûr 1. Le E قدام 6,3 divisé par I0 4 10 puissance moins 3 وتنقصوا لها bien sûr le R1 اللي هو 1 kilo ohm c'est-à-dire 10 puissance 3 le résultat واش قلنا 575 ohm من ماذا؟ من UR2 Oui, puisque le I0 est là. C'est juste. Oui, le R2 c'est R2 fois I0, de préférence. R2, il y a R2 divisé par I0. Ou le R2 comme il s'agit, c'est 2,3. On trouve normalement le. D'accord? C'est juste. Là, t'as les pratiques. C'est le taux. Au taux. Le taux de préférence من UR de préférence 0,37 à la valeur d'accord تلقاو justement قيمة التو وتخرجوا منها سي R2 fois C. c'est R1 plus R2 fois C attention يا جماعة ثابت زمن دارة أو مش ثابت زمن UR وثابت زمن UC وصافي كي تخدم بالUR تخدم بالR2 وكي تخدم ثابت زمن الدارة نفسه ما هو ثابت زمن دارة هنا سي R1 بلس R2 فوا سي هذا هو اللي يخرج في المعادلة التفاضلية هذا هو يسمى ثابت الزمن والسي ماذا يساوي دون سو كا تقول سي تو سور R1 بلس R2 وكيف نخرجوا تو سواء المماس هنا في اللحظة صفر المماس في اللحظة صفر وتقرا اللحظة هذه سواء تخدموا به 0.37 تاع لا فالور هذه الضربوا لي تشوفوا 0,37 fois 2,3 cm 0,37 fois 2,3 cm 0,851 0,85 0,9 à peu près 0,9 نروحوا نقراو justement le temps نلقاوه بالتقريب قلتي 0,851 نلقاوه بالتقريب 1,3 ou 1,4 entre les deux 1,35 entre les deux 1,35 cm. تخرجوا le taux 1,35 cm تضربها fois 5 تلقاو le taux بدا يخرج 6,75 secondes هكا نقسموها على R1 plus R2 c'est-à-dire على 1575 نلقاو 6,75 divisé par 1575 4,3 10 puissance moins 3 farad اللي هي 4,3
ميني فرق. هذا هو طو اتونسيون طو سي نفس الثابت لكل الضرب.